سلام، اليوم جبت لكم فيديو جديدة. هذا الفيديو يخص الجزائريين على موقع يعطيك إحصائيات الكورونا في الجزائر. الفيروس هذا اليوم منتشر بزاف. هاوليك هذا الموقع فيه الإحصائيات بدقة على الفيروس في الجزائر. هذاك فاه يمشي و فيه باللغة الإنجليزية وفيه العربية ثاني هنايا. أو فيه قال إحصائيات بدقة، فيه هنايا ثاني مخطط، وهذا ما كان عندي فيديو اليوم، وتلقاو رابط الموقع أسفل في الوصف، تلقاو رابط تاع الموقع يعني نديرو لكم في الوصف. هذا ما كان عندي فيديو اليوم، وإن شاء الله نتخلصوا من هذا الفيروس، وسلام.